أفضل التجارب المسرحية اللي بوقف بغني لجمهور بحياتي كانت تونس. اللي تغنيه كله عشته؟ ايه. حتى في الحب؟ حتى في الحب. بصراحة ليلى نفعتك أو ضرتك؟ كل تجربة بحياتي نفعتني. وإنسانيا شو ولد فيك؟ انكسار عاطفي؟ ايه، trauma طبعا. شو صار باش قلت نهاية ال trauma الآن؟ ما بعتقد انه صار في يقول انه انتهت ال trauma. انا عم بتعايش معها. انعزلت شي 3 سنين بعد وفاة اخي عمر، 3 4 سنين. بهي العزلة لما اقول لك انعزلت يعني 3 4 شهور ما اشوف الشمس. بكيت بحرقة من اجل وضع عشته ولا لا؟ اكيد بكيت، صدقني اذا 10 سنين بحياتك ما بتمحي سنتين فرح. في تركيا مش الناس الكل اللي كانوا يعيطوا لك الشامي كانوا يعيطوا لك الشامي افتخارا، يمكن البعض يعيطوا لك كنوع من العنصرية. العنصرية. نعم. علاش حبيته كما احنا مثلا الافريقي او الاسيوي او لانه انا انسان مستفز. عم بتتعنصروا علي بكلمة الشامي حانشهر فيه.